هجيب لك طقم كمان، والدور ده بقى انا اختار لك انا الطقم. مرضي يابا؟ مرضي. مزاجك حلو؟ اه. تعال. انا شوف ماما كانت مسكت الطقم ده، وده بالترنج بتاعه. بس حاسه صغير يا استاذ محمود. هجيب له المقاس الكبير، هجيب له لون تاني كبير. تلبس بشورت، اجيب لك حاجه مستورده شورت. انا عايز زي ده. عايز زي ده؟ خد المقاس الكبير دوت الصورة والكفي. اصفر، عايزين نغير الالوان. انا عاوز زي ده. المقاس بقى اللي هيحكمنا. اهو المقاس ده بتاعك، ده مقاسك. اهو ده مقاسك. ده مقاسك. ماشي ده حلو. مبسوط؟ مبسوط. مبسوط يا محمد معانا اهم حاجه. اه مبسوط. شفت بقى الاسئله بتاعتنا كانت حلوه ازاي وجميله وسهله. اسئلته وكل ما يجاوب على سؤال كل ما يبقى ليه هديه. هو النهارده كان شاطر، جاوب على 3 اسئله لوحده. قشطة عليك يا محمد. موافق نزل الحلقه ديت؟ ست تمام الكل بعد اذنك بس ناخد بس اذنك.